أبيات عن الأم للشاعر الأديب قطب عبد الفتاح غانم من جمهورية مصر العربية. قالوا ألم تنشد لها أنسيتها، هل كان لي أنسى الحنان الزاكي، هل كان لي أنساك يا أمي، ولا أهب الفؤاد ونبضه لرضاك. والله لو كان المداد محابرا سيجف يا أمي وما وفاك. إن جف حبري لن تجف محبتي، روحي على طول الزمان فداك. أنت الذي ذاق الضنا من أجلنا، بين الأسى سهرت لنا عيناك. أنت التي لا لن يجف عطاؤها، والكل ينهل من معين نداك. أنت التي وصى النبي ببرها، وبحقها من ذا الذي ينساك. أنت المنى وأنا الفقير لرحمة، ولجنة علقت بها قدماك. أمي وإن طرق المشيب مفارقي، سأظل ذاك الطفل حين أراك. أحنو إلى أكل الرغيف على الطوى، أو طبخة جادت بها كفاك. أحنو إلى ثوب الحنان يلفني، ولدعوة لهجت بها شفتاك. سأظل أنذر في رضائك أحرفي، حتى أرى ذاك الرضا بدعاك. سأظل يا أمي على طول المدى، أدعو الإله بحفظه يرعاك. سأظل يا أمي على طول المدى، أدعو الإله بحفظه يرعاك.